السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غندير البارتي السابعة من الشرح ديال droit des affaires. كنا توقفنا في هاد البارتي ديال لي ديفيرون فورم داكور، باش اننا واحد جوج ديال الاطراف نشوفوهم ولا نعرفوهم بلي هما متفقين باش يديروا واحد العقد. كيديروا هاد الامور هادو. اول حاجه هي لي ليتر دانتونسيون اولا الخطابات ديال الاعلان النيه. مثلا هاد الجوج متفقين انهم يديروا واحد الكونطرا، يعني كيقولوها، ولكن دابا غيديروا اعلان ديال داكشي اللي هما ناويين يديروه. كيديروا ليه اعلان، كيديروا هاد ليتر دانتونسيون هادي. قال لك ليتر دانتونسيون هي لا بروميير اكسبرسيون كريت اونتر هاد لي بارتي هادو اللي بغاو يديروا الكونطرا. يعني هي اول كتابه كيمشيو مثلا عند الكاتب تيديروا هاد الكتابه هادو. اشنو كيكون في هاد ليتر دانتونسيون؟ قال لك c'est un accord définissant les grandes lignes de la convention et les points fondamentaux. يعني هاد الليتر دانتونسيون كيكونوا فيها دوك النقاط الاساسيه اللي كاينين في المناقشه ودوك الشروط المهمه اللي هما متفقين عليهم في المناقشه ديالهم. قال لك ليتر دانتونسيون n'a pas la force d'un contrat. يعني هاد الليتر هادي ما عندهاش واحد القيمه وما عندهاش واحد القوه ولا مرتبه بحال الكونطرا. يعني ماشي بحال الكونطرا، واخا هي تيديروها، ولكن ماشي بحال الكونطرا، ما عندهاش نفس المرتبه ديال الكونطرا. قال لك بلي هاد ليتر دانتونسيون كتحل لينا لا فاز دو نيغوسياسيون، كتحل لينا مجال ديال المناقشه والتحاور والتفاوض ما بين هاد جوج ديال لي بارتي اللي بغاو يديروا هاد الكونطرا، ويعبروا على الرغبات ديالهم، شنو بغاو وشنو ما بغاوش ودوك الشروط اللي بغاو يديروهم. هنا كديروا هاد لا فاز دو نيغوسياسيون. قال لك mais doit rédiger de telle façon qu'il n'engage pas son auteur tant qu'elle n'est pas acceptée. ولكن ممنوع عليهم وما عندهمش الحق انهم يرغموا داك الطرف الاخر. يعني ما عندهمش الحق يكون داك الشيء بزز على شي طرف. يعني خاص ضروري يكون داك الشيء ارادي، ومن الاراده ديالهم يعني يقبلوا بالاراده ديالهم. قال لك هنايا son aboutissement logique va être l'établissement d'un protocole d'accord entre les parties. يعني قال لك اشنو هو اصلا اشنو هو المعنى المنطقي ديال هاد ليتر دانتونسيون، شنو علاش كنديروها. قال لك هاد ليتر دانتونسيون كيديروها هاد الاطراف اللي بغاو يديروا الكونطرا. ملي كيديروها يعني تيكونوا يعني كنشوفوهم انهم فاهمين ومتفقين على انهم يديروا هذيك الكونطرا. وهاد ليتر دانتونسيون كيديروها كمذكره باش يديروا فيها هذوك الشروط اللي هما بغاو واللي متفقين عليهم، كتذكيره باش يسهلوا عليهم المناقشه، باش حتى الا مشاو انهم يديروا نيغوسياسيون كومبليت يعني تكون عندهم ديجا واحد النقاط حاطينهم اللي بغاو يناقشوهم. قال لك هنايا كتكمل لينا الاتفاقيات اللي متفقين عليها، ولكن ما كتاخذش بعين الاعتبار. هنايا راه ما كتاخذش بعين الاعتبار مي qui n'entrera en vigueur que lors de la signature définitive des actes avec paiement de prix. يعني ما كتاخذش بعين الاعتبار حتى تكون مسينيه ويكون توقيع رسمي، وتيرافقوا دوك الرسومات دوك لي فخي. مثلا تدير واحد الكتابه عند الكاتب، من بعد تديها مثلا الميغي ولا البلديه بحال هكاك. بعض المرات تمديوها حتى البلديه تيديروا ليها الغاليزاسيون والسيناتور. ديك الساعه راه كتخلص واحد شويه. يعني هذوك هما لي فخي ديال هاد ليتر هذا. من بعد قال لك هنايا لي زاكور دو برينسيپ. اشنو هما هاد لي زاكور دو برينسيپ؟ هما اتفاقيه من حيث المبدا. نشرحها اكثر. قال لك un accord de principe peut être établi des premiers échanges de vues et fixer les conditions générales de contrat. مثلا ان هنا واحد طرف مش عند الطرف الاخر انهم يتحاوروا ويناقشوا مع بعضهم. يعني ديك ليشونج ودوك التبادل ديال الاراء ما بيناتهم، وملي كيفيكسيو دي كونديسيون
ملي كيديروا دوك الشروط مثلا في الثمن ولا المده، مثلا الا بديت كنقول لك انا هاد لي شيونس هادي اللي بغيت نكري مثلا، هادوك لي شونج الاولى، دوك التبادلات الاراء ما بيناتهم الاولى هما اللي كيسموها لي زاكور دو برينسيپ. هنايا من بعد قالك لي كونطرا كادر. هاد لي كونطرا كادر هما العقود التأطيرية ولا الإدارية، تنسميوها حتى الإدارية. هنايا lorsque les rapports contractuels se prolongent, une convention peut fixer l'objet et les règles devant gouverner l'ensemble de l'opération. هنايا هاد لي كونطرا كادر مثلا ان هادوك النقاشات ولا تفاوضات التعاقديه، دوك الحوارات التعاقديه والاتفاقيه اللي كيديروه بينهم هاد الاطراف بجوج كتكون مطوله مازال مستمره ومطوله مازال غتاخد لينا الوقت. يعني برولونج هي كونتيني، يعني مازال مستمره ومازال غتاخد وقت بزاف. هاد الكونطرا كادر الدور ديالها انها كتقدر انها تفيكسي لوبجي، تحدد الموضوع ديال هاد الكونطرا وكتحدد حتى دوك لي ريغل، دوك القواعد اللي غتحكم هاد لوبيراسيون هادي ديال الكونطرا. من بعد عندنا لا بروميس يونيلاتيرال. هاد لا بروميس يونيلاتيرال هي الوعد من طرف واحد او لا العقد من طرف واحد. هادي قالك acte par lesquels le propriétaire d'un bien immobilier s'engage pour une durée déterminée. Généralement كتكون 3 شهور. Ne vendra personne d'autre que candidat acquéreur et précisant les conditions de vente de biens. هنايا هاد البروميس يونيلاتيرال هو مثلا واحد العقد تلتزم به غير طرف واحد اللي هو البروبريتير ديال داك البيان ايموبيلي او لا صاحب المحل، كنقول ليه صاحب المحل. مثلا هو كيلتزم انه ما يبيع حتى شي واحد من غير داك المشتري اللي جا بغى يكري وعطاه داك الوعد. يعني قال ليه مثلا راه يعني غادي نشري وعطاه داك الوعد، يعني راه ما خصوش يبيع لشي واحد اخر حتى تدوز يعني هاد المده ديال 3 شهور. هنايا من بعد قالك هنايا لو باك دو بريفيرونس. هاد لو باك دو بريفيرونس هي ميثاق الافضليه اولا كنختاروا اللي هو افضل لينا. قالك سي ان كونطرا conclu par un vendeur qui s'engage à vendre un bien à un prix déterminé, alors que l'acheteur lui se réserve le droit d'acheter un an à l'issue d'un certain délai d'option fixé par les parties. هذا الباكت دو بريفيرونس مثلا هي واحد العقد تيديرو الفوندور، انه يعني واحد البائع كيلتزم انه غيبيع واحد السلعه واحد البيان بواحد الثمن محدد. يعني كيحددوا يعني مثلا ما يمكنش الا رجع داك لاشطور يقول ليه ثمن اخر، يعني داك الثمن محدد وكيبقى المشتري عنده الحق انه يختار واش يشري ولا ما يشريش. هنايا تيكون واحد الفتره ديال الاختيار، يعني فتره الاختيار كيفيكسيوها وهما بجوج. مثلا الا مشيتي مثلا عند واحد بغى يبيع دار و واحد المحل انه يقدر انك بغيتي دير فيه واحد المشروع ديال الكوميرسيال مثلا، انت كتمشي خاصك ضروري تدرس داك المشروع واش غادي تمشي لك في داك المحل، واش داك المحل مناسب ليك ومناسب ليك الثمن ديالو او لا. هنايا هاد دي لي دوبسيون تستغلها، تشوف داك الاختيار واش صالح ليك ولا ما صالحش ليك. هذيك دي لي دوبسيون ديك المده كتختاروها نتوما بجوج. مثلا قال لك نتشاور واحد مثلا واحد الشهر ولا 3 شهور، ديك الساعه نتوما كتفيكسيو ديك المده. وهنايا كاينين جوج ديال الحالات، سي لاشتور اكسبتي داشتي، الا هذاك المشتري رجع وقبل انه يشري، هنايا كنسميوها دي
كيليف لوبسيون، يعني انه هو استغل ديك المده ديال الاختيار. هنا راه البائع كيحول الملكيه ديال داك البيان لاشتور، يعني هنايا ما كاين حتى شي مشكل، كيمشي يدير ليه العقد يحول ليه الملكيه الملكيه ديالو. اما الحاله الثانيه هنايا الا البائع ما بقاش بغى يبيع ليه، البائع داك اللي بغى يبيع ما بقاش بغى يبيع ليه مازال، مثلا يكون باع لشي واحد اخر من غيره، هنايا راه تيكون غلط في حق هاد المشتري هذا، حيت رجع والفوندور خالف القانون. هنايا هاد الفوندور خاص ضروري يعطي il sera tenu de verser une indemnité à l'acheteur، خاص ضروري يعطيه واحد المعاينه حيت هو اللي خلف القانون، يعني خاص ضروري يعطيه واحد المعاينه كتعويض لداك لاشطو. هنايا الحاله الثانيه الا لاشطور ما بقاش بغى يبيع ولا ما رجعش مازال حتى فات ديك ديلي دوبسيون، يعني ما بقاش رجع وفات ديك المده ديال الاختيار. هنايا لو فوندور كيقلب على شي كليون جديد باش انه يبيع ليه، ولكن هنايا واحد الملاحظه il ne pourra être contraint d'acheter par le vendeur، يعني راه ما يمكنش انه يرغم على داك لاشطور يشري بزز منه، ممنوع عليه انه يبزز عليه باش يشري. من بعد عندنا لو كومبرومي. هاد لو كومبرومي هو تسويه البيع اللي هو مثلا هنايا لو كومبرومي دو فونت كنسميوه حتى بروميس سينيلاغماتيك دو فونت. هاد البرومي دو فونت هو واحد الكونطرا بريباراتوار ا فونت ديفينيتيف. هنايا راه فونت ديفينيتيف يعني البيع نهائي، يعني 100% غادي يتباع. هنا تيكون واحد الفوندور ولا شطور ديجا ملتزمين وديجا متفقين انهم يحولوا ديك الملكيه، يعني يعطيه مثلا بغى يبيع داك الدار يسجلها ليه في سميتو، يعني صافي غيحول الملكيه ديالو لاشطور، ولكن البيمون الخلاص كيأجلوه لواحد المده معينه، يعني كيأجلوه من بعد. هنايا راه لاشطور والفوندور يعني ديجا مفاهمين، مثلا واحد الصديق ديالك مثلا بغى يبيع لك واحد المحل وهما انتم يعني متفاهمين، غادي يحول لك مثلا الملكيه ديال داك المحل والخلاص غتاجلوه من بعد واحد لا دات التيريور، ولكن واخا هكاك ديك لا دات ما كتكونش بعيده بزاف. هنايا راه لي في دائما تيكون خديفمون، يعني واخا هكاك واخا يكون البيمون يعني الجنه لواحد لا دات التيريور، راه هاد الاثار دائما تجاريه، يعني كيبقى غير بيع وشراء، يعني حاجه تجاريه. هاد لو كومبرومي يمكن انه يدار بجوج ديال لي زاكت، مثلا يدير عقد او لا اكت اوتنتيك دوفون نوتير، مثلا انه يدير عقد رسمي تيكون رسمي كيكون اصلي امام الموثق اللي هو العدول، هنايا امام الموثق يعني كيكون داكشي رسمي. اما يدير en double exemplaire par le vendeur et l'acheteur sous signe privé، هنايا تيكون غير ما بينه وبين داك الطرف الاخر كيدير واحد جوج ديال النسخ و تيسينوهم مع بعضهم غير بجوج بيهم، يعني تيكون داكشي غير خاص ما كيكونش بوبليك. من بعد عندنا لا نوسيون دو كونطرا. لا نوسيون هنايا غنشوفوا الديفينيسيون ديال الكونطرا، هي est une convention par laquelle une ou plusieurs personnes s'obligent envers une ou plusieurs autres à donner, à faire ou ne pas faire quelque chose. مثلا هاد الكونطرا هاد العقد هو اتفاقيه تتكون بين واحد ولا بزاف ديال الاشخاص وكيكونوا ملتزمين تجاه واحد الشخص ولا بزاف ديال الاشخاص انه يعطيوه شي حاجه ولا يدير ليه شي حاجه ولا ما يديرش ليه شي حاجه، هنا ما تلفوش. هنا مثلا الكونطرا مثلا كيديرها واحد مع شي شخص انه يعطيه شي حاجه، مثلا يبيع ليه واحد الدار، يعني هنا يعطيه شي حاجه،
فاغ مثلا يدير ليه واحد الحاجه، مثلا يدير ليه واحد العمل، يعني عقد عمل. ne pas faire quelque chose، هنايا ما يديرش ليه شي حاجه، هنايا كيلتزم انه ما يديرش ليه شي حاجه. يعني مثلا ما يديرش ليه شي حاجه خايبه، ما يديرش ليه شي تصرف ما مزيانش، هنايا كيديروا ليه الالتزام. من بعد قال لك c'est un acte juridique formé par l'accord de deux ou plusieurs volontés individuelles en vue. هنايا هو واحد العقد قانوني، هو تيكون بين واحد ولا بزاف ديال لي فولونتي، كيكون هاد لاكور فولونتي، يعني هاد الاتفاق ديالهم تيكون ارادي، يعني ما يكونش بزز عليهم، تيكون ارادي بخاطرهم، كيوافقوا بخاطرهم. هنايا سوا دو كريي ان رابور دو دروا، سوا دو موديفيي او داتاندر ان رابور بري اكزيستان. هنايا اول واحد مثلا يدير واحد مثلا واحد تقرير جديد، واحد الرسم، واحد العقد جديد. مثلا انت اول مره تمشي عند شي واحد تشري واحد الدار، هنايا كدير عقد جديد. ثانيه مثلا موديفي، مثلا انت ديجا كاري عند واحد السيد، وفات ديك المده اللي كاري عنده ديك الكونطرا، غتعاود تجددها، يعني تجديد ديال الكونطرا، مثلا دير فيها تاني واحد العام ولا عامين ولا بحال هكا. هنايا موديفي واحد الرابور اللي ديجا كاين. من بعد هنا قال لك comment se forme un contrat. قال لك un contrat se forme par la rencontre d'un offre et d'une acceptation. الكونترا يعني كتشكل ما بين على تعارف ما بين العرض والقبول ديال واحد الحاجه. مثلا هاد الكونترا، مثلا واحد السيد عرض واحد السلعه باش يبيعها، وواحد الكليون جا وقبل ديك السلعه باش ياخدها. هنا كتكون هاد الكونترا يعني تيكون تعارف ما بين العرض والقبول. قال لك لوفر يمكن انه يكون اكسبريس او تاسيت. شنو هو تيعني لينا هاد اكسبريس او تاسيت؟ يعني هاد العرض هذا يمكن يكون صريح. شنو هو صريح؟ يعني معول انه يبيع، ولا يمكن يكون لوفر تاسيت، يعني غير ضمني، يعني غير قال انني نجرب ونشوف واش نبيع ولا ما نبيعش. عطاونا هنايا جوج ديال لي زيكزامبل باش نشوفوا شنو هو اكسبريس او تاسيت. هنايا une personne propose de vendre une chose. هنا قال لك واحد الشخص اقترح انه يبيع شي حاجه، يعني هنايا راه غير اقترح propose، يعني هنايا كنهضروا على تاسيت ضمني، يعني غير اقترح، يعني مازال ما باع، ما غير اقترح انه يبيع واحد الحاجه. ليكزامبل الثاني هو une personne expose des choses pour les vendre. هنايا راه expose عرض واحد بزاف ديال لي شوز باش انهم يبيعهم، يعني عرضهم، يعني صافي حطهم في السوق، يعني عرضهم على الناس وكيتسنى انه يبيع، يعني معول انه يبيع. مزيان. من بعد عندنا هنايا لاكسيبتاسيون. اشنا هي لاكسيبتاسيون؟ باش نعرفوا واحد الشخص واش قبل واحد العرض، واش قبل انه يوافق على واحد الكونطرا، كيكون ريزولتا ديال واحد سيناتور ولا واحد الجيست ولا اتيتود، ولكن مي نون دو سيلونس. هنايا راه باش اننا نعرفوا واحد الشخص دار القبول ديال واحد العرض، كينتج عليه سيناتور، انه يوقع ديك الكونطرا، او لا شي جيست، شي حركه ولا تصرف ولا اسلوب، يعني ما يكونش غير سكت. هنا ما كاينش شي حاجه سميتها سقوط على مطرده، هنايا شي حاجه يعني الا سكت يعني راه ما قابلش ديك الكونطرا. هادشي اللي كاين ان شاء الله في الفيديو الجاي، غنشوف كونديسيون دو فورماسيون، من بعد ان شاء الله نشرحها يكون خير.
السلام عليكم. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو هذا.